بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على حبيب قلوبنا نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأطيب التحيات المباركات، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بالهدى والإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم ومن أئمتهم يا كريم. أيها الإخوة والأحبة، النفس البشرية قائمة على خلقين متضادين: الحب والبغض، فإما أن تحب وإما أن تبغض. ولكن المؤمن قائم على ما وجه إليه الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام، وهو أن أرقى وأرفع وأسمى درجات الإيمان الحب في الله والبغض في الله. الإنسان يحب أشياء كثيرة من الخلق ومن غير الخلق، ولكن المؤمن إلا أن حبه لله تعالى متميز. لماذا؟ قال الله تبارك وتعالى: والذين آمنوا أشد حبا لله. إذا أحب فإنما يحب لله، وإذا أبغض فإنما يبغض لله. حتى الأنبياء، حتى الرسل، في علاقاتهم مع أممهم الكافرة المشركة، الذين كانوا يرتكبون أقبح الجرائم بحق أنفسهم وحق مجتمعاتهم، وأقبح الذنوب تجاه الله تعالى، مع ذلك ماذا كان يقول النبي لأمته؟ يقول: إني لعملكم من القالين. لم يقل إني لكم من القالين. القالي هو المبغض. ما ودعك ربك وما قلى، أي ما تركك ربك وما أبغضك. فكان النبي يقول لأمته: إني لعملكم من القالين. أنا لست أبغضكم، لو كنت أبغضكم ما سعيت إلى دعوتكم وإلى هدايتكم وإرشادكم، لا، من حبي لكم، ذاك الحب الذي أمرني به الله سبحانه وتعالى. أنا أدعوكم للإيمان بالله عز وجل، أدعوكم لتذروا ما كان يعبد الآباء والأجداد من غير الله عز وجل. أنا أدعوكم لتحبوا الله تبارك وتعالى لأنه يحبكم، فأنا أبغض عملكم ولا أبغض ذاتكم. الحب في الله والبغض في الله علمنا إياه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. صديقك، قريبك من ابن عم أو ابن عمة أو ابن خال أو ابن خالة أو جار أو أي إنسان بينك وبينه علاقة، ثم أكرمك الله تبارك وتعالى بالتوبة والهداية والإنابة، هذا لا يعني أبدا أن تقطع العلاقة مع كل هؤلاء الناس، لا، وإنما ينبغي أن تتواصل معهم، ولكن بشرط: أن تتواصل معهم من أجل هدايتهم، من أجل دعوتهم، من أجل الأخذ بيدهم لمحبة الله تبارك وتعالى. أنت تذوقت حب الله، فإذا كنت صادقا في حب الله عز وجل ينبغي أن تعرف الناس بالله تبارك وتعالى، ينبغي أن تحببهم بالله عز وجل، أن تأتي بهم إلى موائد العلم، إلى موائد الإيمان، إلى موائد الذكر. الدعوة إلى الله إنها مهنة الأنبياء والرسل، وظف الله تعالى بها نبيه الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. الدعوة إلى الله هي تعريف الخلق بالله عز وجل، لا يقوم بها أي واحد من الناس، يقوم بها أهل الحب، يقوم بها أهل الذكر، يعرفون الناس بالله عز وجل. وبمقدار ما تحب الله بمقدار ما تذكره. من علامة حب الله كثرة ذكر الله، ومن علامة بغض الله ترك ذكر الله، ومن علامة حب الله أن تحبب الناس بالله عز وجل وتعلمهم ذكره سبحانه وتعالى. فأهل الحب
يحبون الله عز وجل أكثر من كل شيء، والذين آمنوا أشد حبا لله. حبك لله تبارك وتعالى إنما يوجب عليك أن تعرف ولدك ولو كان طفلا، وابنتك وزوجتك والقريب والبعيد، تعرفهم بالله، ثم تعرفهم بحب الله عز وجل، ثم ينبغي أن تجعل هذا الحب سلوكا وأخلاقا وعلما وعملا. حتى الطفل ينبغي أن ننشئه على حب الله سبحانه وتعالى، حتى يعرف أن الصلاة أمر من أمور الحب، أن الصيام أمر من أمور الحب، تلاوة القرآن الكريم. أنا أحب الله، فينبغي أن أتلو كلام من أحب، كلام الله سبحانه وتعالى. أنا أعلم ولدي، أعلم ابنتي، أعلم الناس أن حب الله عز وجل هو الذي ينبغي أن يسيطر على كل شؤون حياتي، حتى أكون إنسانا مستقيما، حتى أكون عنصر نفع للبلاد والعباد. إذا علمتهم تلاوة القرآن، فتلاوة القرآن محادثة لله عز وجل. إذا علمتهم ذكر الله، فذكر الله مجالسة لله عز وجل. قال الله تبارك وتعالى: أنا جليس عبدي ما ذكرني وتحركت بي شفتاه. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من أراد أن يحدث ربه فليقرأ القرآن. فعلينا إن كنا محبين صادقين أن يظهر هذا الحب في سلوكنا، في تعليمنا للآخرين، من أجل أن نكون محبين صادقين لله تبارك وتعالى، نبرهن على ذلك بأقوالنا، بأعمالنا، نبرهن على ذلك بكل شأن من شؤون حياتنا، حتى نأخذ بأيدي الناس الذين يتجهون إلى الهاوية، يعيشون حياة الشقاء. والله لن يعرف الإنسان السعادة بحقيقتها ما لم يكن له صلة بالله، وحب لله، وذكر لله، وتلاوة لكلام الله سبحانه وتعالى. إذا لم يكن هناك هذا الحب، فهذا الإنسان يعيش حياة النقص في حياته، هذا الإنسان يعيش بعيدا عن الله تبارك وتعالى، وكلما ابتعد عن الله كان قريبا من الشقاء. من الذي يسعدنا؟ من الذي يحيينا؟ من الذي يجعلنا نعيش حياة بدايتها في الدنيا ونهايتها في الفردوس الأعلى؟ إنه الله سبحانه وتعالى. أعني ارتباطنا بالله تعالى، حبنا لله عز وجل، ذكرنا لله عز وجل، دلالتنا أو أعني دلالتنا للخلق على الله تبارك وتعالى. أمرنا الله عز وجل وأمرنا نبيه صلوات الله وسلامه عليه بذلك، حيث قال النبي عليه الصلاة والسلام: يا علي، لئن يهدين الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم، وفي بعض الروايات: خير لك مما طلعت عليه الشمس وغربت. فإذا كنت تحب الله تعالى أخي المسلم، حبب ولدك بالله تعالى. إذا كنت محبة لله عز وجل أختي المسلمة، فحببي ابنتك، أختك، جارتك بالله تبارك وتعالى، فإن هذا الحب هو سبب السعادة في الدنيا، وسبب السعادة في البرزخ، وسبب السعادة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، بقلب محب وعاشق لله تبارك وتعالى. اللهم اجعلنا منهم ومن أئمتهم يا كريم. وصل اللهم وسلم وبارك وشرف وعظم وكرم على الحبيب النبي المصطفى وآله وصحبه، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.